فلو واحد انا اول مره اقرا ماشي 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 فجاه شهر، ايه ده يعني ربنا هيكلمنا عن انواع الشهور؟ لا، ده اختار شهر معين. طب شهر رمضان، شهر رمضان الذي اسم موصول، ده بيفيد التعريف، هيعرف لنا القرآن، هيعرف شهر رمضان. لما بتعرف حاجة انت بتعرفه بأشد شيء وضوحا وظهورا فيه. فربنا اختار انه لما يعرف رمضان يعرف ان ده الشهر اللي نزل فيه القرآن. فكأن رمضان اكتسب قيمة من بقية الشهور بسبب نزول هذا القرآن فيه، فأصبح رمضان مختلف بسبب فقط نزول الوحي فيه. يعني رمضان كأن الشهور كانت كده جنب بعض، وبعدين رمضان ارتفع، هذه الرفعة بسبب نزول القرآن فيه. لما أنا أتجاهل القرآن في رمضان يبقى أنا خليت رمضان زي بقية الشهور. لذلك بعض الناس اللي حابب يقول لك الدعاء بيكتروا الكلام عن القرآن في رمضان، مع ان المفروض القرآن في كل الشهور، يبقى ما انا فاهم، احنا متفاهمين ده، بس ما هو انت لو خليت علاقتك بالقرآن في رمضان زي بقية الشهور انت نزلت، لا انت اتغيرت. وده كان فعل النبي صلى الله عليه وسلم، وفعل جبريل كان بيأتي يدرسه القرآن، والسلف كانوا بيتفرغوا للقرآن. فانت كده خليت رمضان زي بقية الشهور. لا، هو ماشي كل الشهور فيها قرآن، بس لازم رمضان يخص بذلك. وربنا قال شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. أنزل دي معناها نزل كله ولا نزل أوله ولا؟ والله هي فيها يعني أظن فيها 3 أقوال. فيها إن هو ابتداء النزول، ابتداء النزول كان في رمضان. وفيها إن هو نزل جملة في، وإن كان الأثر ده في كلام يعني عن ابن عباس السماء الأولى يعني. ده في كلام، لأن يعني له مقالات كلامية مش حابب إن احنا نخوض فيها يعني. وفيها إن يعني الله سبحانه وتعالى تكلم بهذا الكلام يعني في رمضان. فأيا كان يعني ممكن مسألة ابتداء النزول إن النبي صلى الله عليه وسلم، لأن اللي قال القول ده قال إن النبي صلى الله عليه وسلم كان أصلا بيعتكف في رمضان حتى قبل البعث، فلما أتاه جبريل أتاه في هذه اللحظة. ده أحد الأقوال يعني فيه، الله أعلم. كويس. طيب